المهم كنتسنى في المراة تجيني، ما جاتنيش. الله اعلم واش داتها شي شتا ولا شداتها شي رعده ولا اش شدها ما تلاجات ولا ما لقاش المركوب ولا مرضت، الله اعلم. سنيت خضار دبانتي، سنيت حدا واحد البلاصة كيوقفوا فيها الطاكسيات، وقفوا فيها بلاصة مركوب، ما دايرة بحال هكا. تلاقيت مع وحده، قلت هي معرفة هي قديمة. قلت لها بنتي فين غبرتي؟ قالت لي راه غبرتني غير الوقت، نسول فيا ونسول فيها كي دايرة وهذا وعصم حتى تاع العيالات. قلت لها فين كنتي؟ قالت لي راه كنت مسافرة. قلت لها فين كنتي مسافرة؟ قالت لي راني كنت مسافرة في اوروبا، مشيت لاوروبا. كنقول واه هادينا اوروبا مشات ليها، اينا بلاد مشات ليها؟ وانا الله شفتها في الصيف، انا راه كنعرفها ونعرف مصارنهاش فيها ونعرف اش كتسوى، نعرف لومها ونعرف اصلها ومفصلها. مازال راني كنعرفها مزيان، ماشي شي وحده اللي برانيه ولا شي وحده غريبة عليا ولا شي وحده ما كنعرف لها حتى حاجة، نعرفها ونعرف اصلها ومفصلها. قالت لي راه كنت مسافرة. قلت لها فين كنتي مسافرة؟ حتى نفكر مع راسي هادي واش مسافرة. قلت واش مشات للحسيمه؟ ما بزاف كتهضر على الحسيمه. قالت لي مشيت، قلت يمكن حقا مشات للحسيمه هادي، ولا حقا مشات لتازا، ولا مشات لمراكش، ولا مشات لشي جبل، ولا مشات المهم مسافرة الله اعلم فين سافرت. بزاف هي كتهضر على الحسيمه، ما كنت كتهضر على الحسيمه. قلت الله اعلم ما مشات هادي للحسيمه. قالت لي لا راني كنت في اوروبا. اويلي دير في اوروبا هادي اش تدير في اوروبا؟ كي مشات لاوروبا؟ وهي تقول لي في راسي طن. قلت هادي حقا مشات مع ماي الفريز، مع دوك كيخدموا في الفريز، دوك الموسميين، داك العيات الموسميين اللي كيمشيو للصبليون كيمشيو للفريز. يمكن مشات مع هادوك ماي اللي كيدوم الفريز، مشات معاهم. هادشي اللي قال لي انا راسي اللي طاح لي. قلت لي لا، سولتها قلت لها مشيتي هذيك البلاصة اللي فيها الفريز اللي كيمشيو فيها صحاب الفريز فين؟ قالت لي لا مشيت لايسلندا. قلت لها فين كجات ايسلندا؟ قالت لي مشيت ايسلندا ودزت من ايسلندا دازت لفنلندا. هي راه كتكذب وتتفوح دوك ايسلندا وفنلندا، ديك البلاصة اللي كتكون فيها الجبال تاع الثلج والجبال تاع الجبال الكدا ديال الثلج ديال دوك الصقيع. هذه هي ايسلندا. انا ايسلندا ما عرفتهاش، هي اللي عاودت ليا بقات تعاود ليا حتى نقول الله اعلم لا مشات ليها بصح ما كذبتش، هي راه كتكذب، هي راه كذابه وشلاهبيه. اويلي دامنا تاع ايسلندا وتاع فنلندا، هي محال مشات شي بلاصة. بان ليا كانت غدورها هنا في جنابنا، راه كتكذب وكتشلهب وفيها حين فيها الكذوب وفيها التحريميات ونيتها ما صافية وصدقه وما صادقاش في نيتها، والله الله اعلم. كتقول ولا كانت مع مي الفريز بتوضرني انايا، بحال بتقول لي ما بغاتش تقول لي راه كانت مع مي الفريز، بحال انا ما الله اعلم. داكشي باش قالت لي ايسلندا وفنلندا كتعاود لي عليهم. كتقول هادو هي ما غتعرف ليهم، تعرفهمش، هي عاودت لي عليهم. انا كنقول هادوك البلايص ما يمكنش تمشي ليهم. قلت لها ما يمكنش تمشي لهادوك البلايص بعدا انت اللي قلتي لي. ولات كتدخل شوية، ولات كتدخل تخرج في الخضرة، ولات هضرتها ما تلازاقياش، حيت هي الله اعلم كانت بصح كانت مع ماي الفريز، بغات تبعدني انا، بتقول بتجليني. قلت لها راني كنت خدام في واحد الشركة وتحولت واحد الشركة اخرى. قلت وين هذه؟ ولات مهندسه معمارية، فين قرات؟ تحولت من ولات تحولنا الشركة لهاد الشركة. كي دارت ليها ديك النهار هي كانت كتجي قدامي انا كتلقط في الوقت تتحط من الواد، مدرسه معمرها محل عمرها شافتها ولا قاعدة يدخل الشركة كي دارت ليها. ولات نقول هادي واش مهندسه ولا هادي شي مهندسه معمارية ولا شي مهندسه الدولة ولا شي فين قرات هادي؟ ولات تدخل ليا الشركة، مش تدخل معايا الشركة، وها الشركة اللي قالت لك مشات ليها الله اعلم تاع الشركة. هاد الشركة حقا كيمشيو لها اللي ما عنده ما عرفت. نقول لها بغيتي وليتي تخدمي في الشركة، وليتي انت وليتي شان هم باش تمشي من شركة لشركة، وليتي انت هي فلانه، انت هي خديجة. واحد خديجة كنعرفها تبارك الله، القرا قارية وواصله ومؤدبه وحادقه ومفهمه ومصوابه وزينه والحداقه وقول كاع كلشي فيها، وبحداقتها وبدراعتها، فاهم؟ كنقولوا نحطيها على الجرح حبرة، هذيك اللي تستاهل الشركة وتستاهل. تمشي من شركة لشركه، اللي قارية ومؤدبه والاداب وفمها بلا عار وكلام الحلو وكلام الزين. اما انت داك شي شركه، الشركة اللي مشيتي لها الله اعلم تاعتاش، قلنا سميتاش، حتى نقول لها الشركة اللي كتمشي لها سميتها وديالتاش. الناس اللي مشاو الشركات راه يستاهلوا، راه قاريين واصلين وفاهمين وحادقين وبنات الاصل وبنات الفصل. حنا ماشي قلنا لك انت ماشي بنت الاصل ولا المفصول ولا انت ماشي من انت راه باصلك ومفصلك، غير انت الفعايل ديالك والطحاريميه ديالك تيخلوك ماشي انت هي هادي، كيخلوك لتحت شوية. تقول يا السلامة، قالت لي à tout à l'heure à tout à l'heure à tout à l'heure، دابا تقول لي à tout à l'heure، من بعد تقول à tout à l'heure، دابا تقول لي à tout à l'heure، من بعد تقول بالفرونسي. قالت لي بالسلامة عليك، قالت لي بالسلامة عليك. خرجت درت واحد الدورة بحال هكا، ما تلاقى مع واحد جارهم، واحد بحال شوية تا هو ظهر، سولتو عليها قال لي، قلت لي هادي فين كانت؟ قال لي راه هي كانت مشات خدمت ديك البلاصة، راه مشات ليها، واني مشات درت خلويض ولا السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نيك بخير ولباس عندكم باس، هلا يوريكم باس، ياك بخير. بغيت نتعاود معاكم، نعاود لكم ونشارك معاكم. ايوا شنو نقول لكم، راه عرفتو قبيلة دورت ليا واحد جارتي، واحد حبيبه من جارات، جارتي قديمة، راه كنت عاود لكم الغضويه، راه كنا انا وياها قولي راه بحال الخواتات، تقولي خواتات، ما يفرقنا غير الرقاد، كلشي نشاركوه، ماكلتنا وحده وخروجنا وحده ولباسنا واحد وحمامنا واحد وماكلتنا وحده واتينا واحد وحتيتنا واحد. ايوا مسكينه هذه شحال هذه ما جات عندي، وما كاع تاهي معاها على حساب الوقت، مع حساب الوليدات ومع. ايوا دورت ليا قالت لي راه بغيت نجي عندك نشوفك. قلت لها بنتي بغيتي تجي جي مرحبا بك، وين خلي تا تسفرد الحال وتتنشف الارض شوية، ودوك السمر والشتا والقطره، القطرة راه حاله حاله الله، راه الدنيا كمقطره وكاع والبرودات زعما. انا قلت ليها راه لا جيتي راه بغيتي تكرصي، والطريق بعيدة والحال بعيد، وتلقاي المركوب ولا ما تلقايش، خاصك تشدي الكروسه، ومن الكروسه تشدي ديك ترانزيت، ومن ترانزيت تشدي طوبيس اللي بتوصل عندي. خليتها وقت تكون نقولوا تزيان الوقت ينشف الحال. اش القصد؟ قالت لي يا بنتي انا راه بغيت نجي عندك، ما ديري حتى شي حاجة في راسك، راه توحشتك وتوحشت هضرتك وتوحشت ايام ديك الزينة والحلوه اللي دوزتها، بغيت نشوفك ونقعد معاك شي ايامات، واخا 3 ايام ولا 4 ايام ونعقب في حالاتي. قلت ليها تضحك، قلت ليها شهيتي واش بغيتي نطيب لك؟ قالت لي بغيت سفه. قلت لها ما طلبتي غير الموجود، السفه راه ساهل.